هاي صباح الخير خويا. اليوم نهار الماتش باين، اليوم نهار الماتش. ان شاء الله زينه، ان شاء الله ربي معانا يا ربي، ان شاء الله الفرحة تكمل. مانيش نكذب عليكم باش نقول لكم bon ربحنا عمناول، اما ان شاء الله victoire معناتها، علاش ليه؟ ان شاء الله نربحوا حتى nul 1-1 باهي، يعمل ربي دليل في ال retour في رادس كيما déplacer 500 و1000 و déplacer اكثر في الجزائر وبرشا بلايص اخرين. العمال ان شاء الله على ربي في ال retour وعلى الجمهور باش يحضر، الناس الكل باش تكون حاضره. يلا وين ما ترسي curva déplacer قيرة لاخر دقيقة. ان شاء الله زينة. الله ربي معنا يا ربي يا. اعطينا correct score ترى. 1-1. 1-1 باهية، 1-1 ونشدوهم في ال retour. ان شاء الله يا. ان شاء الله زينة يا andiamo هو. باش نرجع finale هوني يا ميغا ان شاء الله. هذه بالك finale مع تصريح أورلاندو. تصريح خطير هذا. بالك finale هنا مع اورلاندو تذكرني فيه شيء اخر. اوه ربي يسهل ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. normalement تكون بعد فيديو هذا هبط حلقة ولا زوز. désolé على ال retard، والله قسما بالله راني حاطط دم قلبي ومخي وجيبي فرغ في جرة الانترنت في جنوب افريقيا باش نجم ن uploader ال matière قريب اكثر من 30 جيجا، وعندي شكون من الشبيبة سفت كاليس قدموا له تحية اللي هو اللي مونتي في الفيديوهات و MRB Design. donc خويا وسعوا بالكم معنا هكا ال j'aime هكا التشجيع، جوكم باهي وان شاء الله زينة اليوم نهار التور والعز. بابا الغالي. ان شاء الله زينة اخويا. والله زينة يا بابا. شعلنا اليوم. الحمد لله، ان شاء الله فرحانين وان شاء الله رقدت نرجعوا. البارح؟ رقدت البارح؟ شكون ما عندك حتى فكرة يا جوبا على ال stress وعلى ولا. الدنيا، اما ديما متعودين مع الترجي، ديما شاء الله stressés. زينة. وان شاء الله ديما المعدة معقودة وديما فرحانين. يا andiamo. Good morning. This is my friend David. He's the best driver in South Africa. And this is Pascal مش عليه. بتأمل فيك وبسحر جفونك وبسافر فيك. Pascal, he is the best guide. He know everything. He know the best dishes of Nelson Mandela. واليوم في سان داونز مدسو لا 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 لا، شوفوا ال virage عامل حالة. واليوم في سان داونز مدسو. توا وين la gare نمشيو الناس الكل مع بعضنا هنا باش نتلموا نعملوا cortège كامل، ان شاء الله زينة يا ربي. هكا وتو ماشيين لل stade، stress بدا معتي كرشي جريت. ديروا فيكم حالة شوف دنيتنا والترافيرو والترافيرو يا ربي يا علي ترشي أوه يا ربي يا علي وصورة رشيد. Vogliamo la libertà. Vogliamo la libertà. Virage ترجي انتحاري. شوفوا الدنيا شعلة. يا ربي ينصرنا السوداني يا شعلة صدمة مامي أفريكا زاتلا والليريكا جينيكم زين شوفوا لا زين ربحة في بيبي سويقة وين ما ترسي curva déplacer كيرا لاخر دقيقة. زاد ماما. هيا الرجلة، تحياتي. توا دخلنا البلاصة قريب من الاستاد، عملنا فيها راحة باش نتلموا الكل ونقصدوا ان شاء الله ربي الاستاد. عاد مازال برشا على الماتش، مازالت حكاية ساعتين وكا. هاكم ريتو l'ambiance، ان شاء الله زينه، لما باهيه الحقيقه. الناس الكل جات من البلايص الكل، اللي ما جاش ركز. انا عامين ما مشيتش par exemple، السنة كتبت فهمت، واللي جاي يعطيهم الصحه، خاطر برشا عباد يقول لك ماشية غالية زاد الحقيقه، تتكلف ويقعد يعلم بيا ربي كيف يدبر الفلوس كذا فهمتني. برشا وخيان زاد يرحم والديهم قاموا بالواجب فهمتني، واللي فاهم يفهم. هكا خويا الراعي الرسمي للشعب التونسي. وكا خويا ان شاء الله زينه، وان شاء الله النادي ينورونا، حاضرين وديما موجودين، وباش تلقاونا ان شاء الله في اي بلاصة وفي اي مكان وفي اي قاره. وانت ايه، what's your name؟ My name is Ofente. اوفنتي. اليوم. ايه اما That's my friend. South Africa. اهلا وسهلا. Welcome to SA. We are in South Africa. Thank you. ايه توا داخلين الماتش خويا، والله كيما قاعدين تشوفوا ماشيين مع جماعة سان داون، ان شاء الله زينه. هذا استاد هو، خلينا نوريكم الاستاد. هذا استاد وهذيك كار سان داونز، حتى استاد باهي معناها، استاد باهي. هذا كار سان داونز، هما يدخلوا من غادي ونحن باش نمشيو مش بالشيرة الاخرى. مازالت اقل من ساعة على الماتش. خونا الصف خويا جاي من دبي اليوم. مازلت نمشي، مازلت نمشي. جي انت وحدك جيت؟ فما معاك شكون في طياره؟ كعبتين ولا. اي خويا هدت الرجله، ان شاء الله زينه. شنو تقول؟ خويا 2-0. L'Espérance. Espérance bien sûr. اوه يو. ان شاء الله زينة يا رب. انا اعطيني وانا zéro وانا باهي. هذا استاد بتاعه برجولية، ولا استاد ولا نظام ولا دنيا ولا مبهم يعني. هذا هي البوابة 11. ده قدام الاستاد رام الاسواق والدجاج خويا المشوي والدنيا مدعوكه. هذا ما تسالنيش شنو، خاطر ما نعرفش، هذا مرقاز بهايم ولا مانيش عارف شنو بالضبط. فرج فيش يحط سلاطه. No, talking to the vid to my fans. حمص بصل هذا، هايل هذا بصل sauté. هذه لوبيا ولا درا شنو مش عارف، عدس مرح. فرج يحط له في غادي. طالعين مع بعضنا. والله كيف شو يغنغر ومن بعد ياكلوا. صحيت. ذي الفيهم استاد. ايه استاد خويا. لازم كل time ها. لا ورينا بيش. لا. تريد امورك وحدك لا. يا ابني ذاك عمر لازم كل time يذوقوه. علي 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 الولاد جيبوها، علي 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 والفيراج يولعها. أوه، فرصة ragazzi. mi-temps توا 0-0، première mi-temps ça va، équilibrée الحقيقه، قاعدين نكوروا ونكنتروا، معناها هي شيء شيء، résultat باهيه تنجم تكون، حتى نماركيو ونربحوا résultat خير. ان شاء الله زينة وان شاء الله الترجي تزهين. مازال deuxième mi-temps، طقس غيم برشا، شتاء apparemment باش تصب، كانت سخانه تو ولات شتاء. يا بسم الله على بركة الله، عدنا والعود أحمد خويا. نرجع إن شاء الله لل live كالعادة، كل يوم ال live تلقاوني إن شاء الله في الكيف. خويا تحياتي ليكم، برشا عباد تستنى في الفيديو هذه شنو صار بالضبط نهار ماتش سان داونز. برشا عباد قاعد تستنى فيا باش نهبط ونحكي، خاطر الحقيقة نهار الماتش وما صورت شيء، معناتها ما نكذبش عليكم، الكاميرا في ال sac و déjà حبوا ينطروا لي ال sac وحبوا يهزوا لي التليفون، donc كل شيء في ال sac، ما تنجمش تصور خاطر حرب، معناتها جوجيما مع حجر وكل شيء، فوضى وحديد، وفهمت، يا تجري يا تهرب يا تنقز، يا لازمك ديما تتحرك، فوضى فوضى بوا كلب. خاطر انتم ريتوا كان العركه اللي صارت في الستاد، معناتها العباد اللي قاعدة تتفرج وديبلاسيت وعاشت الحكاية راهم يفهموا فيا. انتم ريتوا كان العركه اللي في الستاد، هذيك عركة الاولى، العركه الكبيرة قاعدة تصير برا من الستاد، من تخرج الباب من شيره ال enceinte نتاعهم مانيش عارف شنيا. العركات الكبار غاديكا صاروا réellement، لوطا الباب بالار اللي طاح، ال sécurité قلبين. donc vite fait نحاول نحكي لكم شنو صار نهار الماتش، اللي ريتو انا واللي شفته واللي عشته. bon برشا عباد ريتها خرجت تحكي، وفما الصحيح وفما الغلط الحقيقه، ولا الله اعلم، ممكن فما حاجات انا ما ريتهمش كذا، برشا عباد تفرك فيهم وكذا. en tout cas كل شيء موثق، واني خليتكم تضحكوا وتفركوا فيهم في راحتكم، وتوا حلو ذنيك. حاجة الاولانيه، كلمة حق تتقال في جنوب افريقيا وفي شعب جنوب افريقيا، شعب تحفون على الاخر، جنوب افريقيين مسالمين مرحبانيين كذا تيك تاك، هذه l'impression الاولانية اللي ريتها على البلاد. الحاجة الثانية، ريت جنوب افريقيا اكا الانجليز والتطور والتحضر، وين فما جوهانسبورغ وكذا، فما جنوب افريقيا اخرى في بريتوريا، هذوك ما كشلاكه وحفيانين وشورت وماما افريقيا وتلقى يعملك في وحيدات هكا، فهمت. فما جنوب افريقيا اللوطة غاطسين اللوطة، فهمتي، اتعس منها. فما جنوب افريقيا الفوق ياسر اللي تلقى فيهم الجنوب افريقيين اصلهم ايرلندي ولا انجليزي وكذا، وتلقى زاده كعبات منظمين زاده جنوب افريقيين اصليين. به شنو صار بالضبط نهار الماتش؟ نهار الماتش خويا يا سيدك بن سيدك، ماشيين على رواحنا الماتش كالعادة كذا، فهمتي، تلمت الرجله ال cortège، déjà ريتو شنو صار في الفيديو، وقاصدين ربي مع بعضنا الاستاد. هني pour le moment ماشيين مع جماعة جنوب افريقيا ويصوروا فينا ونشطحوا معاهم وكذا. اما الباهي والخايب partout، هذه الكلمة اللي ديما تتقال حتى في تونس، معناتها الباهي والخايب partout. برشا عباد يعطيها الصحه، انا اصحابي من جروبات جمعيات اخرين وكلموني وهزوا تليفون وباجات ريت نتاع برشا جمعيات في تونس، هبطوا ان شاء الله لاباس وما نشمشوش في بعضنا. فما عباد عندها في مخها، وفما عباد كي ومانيش نستنى في حد لا باش يتعاطف لا معايا لا مع غيري وكذا. معناتها انا تضربت وفما برشا عباد ضربت وتضرت، اما لين يموت واحد، لين يموت واحد معناتها باش نوليو solidaires و collectif ونوليو نعيطوا خونا كذا الله يرحمه مات، ونوليو مع بعضنا contre ال système و contre الظلم، وقتها معناتها باش تفيقوا. en tout cas باهي لا علينا. نهار الماتش خويا ونحن ماشيين الماتش، فما جنوب افريقيين يشطحوا معاك يضحكوا كذا يعملوا لك هكا، وفما اللي يعملوا لك هكا، فهمت، وفما زاد اللي يجي يتلبد يبدا يحب يشطح معاك زعما زعما، ونحن نغنيه. هما الاكثرية راهم اللي يجيو قاعدين، خاطر هما اكثر منا ونحن في وسطهم. يجي هكا يبدا يتلبد يحب ينطر لك التليفون، déjà برشا ممكن صارت لهم فازة هذه. وصلنا لل stade، bon الحقيقة الاجواء كانت اجواء تقول في l'Europe، اللي هي ماكش في l'Europe، معناتها ما تنجمش تطبق ال mentalité هذه على جنوب افريقيا، على surtout على l'Espérance، معناتها جمهور l'Espérance وال curva واي mentalité ultra. هما انجليزي يحطوهم بحذا بعضهم في البريمير ليج وتخبط البونيه معناتها. donc اكبر غلطه صارت و déjà قلتها في الفيديو، معناتها جو الزرق ونحن طالعين غزرت الصفين قلت مشيش من بعد ينغروا يشدوا كذا كذا، فهمت. طالعين نحن للاستاد مع بعضنا، كي دخلنا للاستاد كنا في bloc وحدنا جونا بي من هنا، فما كسور هذاك الاحمر ويهز لشيرة ال loge نتاعهم و enceinte normalement، ومن هنا فما بلاصة كبيرة فارغة وفما هما جمهورهم، وهو راهو اللي الجمهور اللي حضر في الطرح هذاك ما هو جمهور سان داونز. معناتها دخلوا راكم ريت واحد كاتب I hate سان داونز، مري ولا. ولا تايجر ولا شو اسمها جمعية شريف ولا شنيا. برشا عباد ما عم بالها بسان داونز وبالكوره، هما déjà طرح هبطوه بلاش يجيو بركه، فهمت؟ donc هدتك القبائل الكل نتاعهم، معناتها ترى مراة شاده ثلاثة صغار ما تعرفش كيفاش وجموع بشليك داخل، هذوك هما معناتها l'Afrique، معناتها من الاخر راك في جنوب افريقيا، في ابعد نقطة في الكوره، فهمت؟ bon هي ابعد نقطة القطب الجنوبي، اما معناتها في اخر قارة افريقيا. donc تبلع ستاد ناس كل هاد، وانا ناكد لكم كان ما جاش الجمهور لصق الجمهور l'Espérance وبيناتنا barrière حديد برواقه، معناتها الاولاد كي ضربوه ضربتين من بعد طاح، معناتها حتى كان دز عليه عبد يطيح هكا برواق. يجيو هما بحذانا معناتها، و déjà فما تصويره انا اكثر واحد لاصق الغاديكا، فهمتي؟ فما فيديوهات الدور اللي باش يقول لك من بعد انا قلبت ودرا شنيا، وكالتصويره هذيك اللي دور تنحطها لكم توا، يقول لك انا قلبت اول واحد وجميع فالح في كان في الانستغرام. نحب نذكرك مانيش ولد اللاكدور، انا نسكن مدينة جديدة ياسمينات و3 سنين abonné virage، ويعرفوني ولاد حومتي، وفما برشا عباد ربي يفضلها ويبارك لها، معناتها متخلطين، تخلطنا مع بعضنا ويعرفوني مليح. به فما برشا عباد تعرفش تقول لك شكون وهذا يعمل في فلوجات ودرا شنيا ومديبلاسي، ومش اول مرة راني نديبلاسي، ديبلاسيت وتعملناه الجزائر شبيبة قبايل وكل شيء موثق وموجود وتا يتحط في ال footage. معناتها juste مشيت بنهبط هكا في الانستغرام مع اصحابي واحبابي وصارت مشكلة وضربنا وتضربنا وجونا به روحنا سلامات. به كيما قلت لكم فما هكا، انا قلت لكم كنت اقرب واحد معناتها قريب للشيره هذيك على اليسار بالكل، قاعد انا وصفوان وبرشا عباد زاد اصحابي مكشخين وكذا من يمشيو معنا. انا حاضر على اللي ريتو شفت ريت وقت اللي حلوا partie هذيك اللي فيها لصقونا على الاخر، جاو برشا من الجمهور نتاعهم شكون يتفورخوا، وما déjà انا الكاميرا ما صورتش خاطر قاعد بحذا الاولاد، donc ما نجمش نصور على وجوه العباد وكل، معناتها راني نعرف وكذا. عطيت الكاميرا لشكون الفوق قاعد الفوق، قلت له انت صور كان فما بونتو كان فما صارت اي حاجة صور، فهمت؟ وقعدت اللوطه 90 دقيقة نغني مع الاولاد، ما تلهيتش اصلا نصور. نحن قاعدين وجيو كي ونحن نغنيهم يحبوا يعاودوا اللحن هكا ويتفورخوا، فهمت؟ فما drapeau فلسطين ما كفيتش البلاصة نتاعنا، حطيناه هكا بجنبنا دوبليش بعد ال barrière الحديد، جايين يعملوا له هكا لك drapeau فلسطين. يا اخي الولاد يعملوا لهم قالوا نحي سايب يا ما تمسوش سايب خليه هابط، باش يقطعوه باش ينحيوه، فهمت؟ بديت غاديك كنحاوه وبعد وبداو يتجلطوا. من بعد خويا اللي ريتو انا نعاود لكم اللي ريتو اللي حاضر عليه واقرب واحد غاديك، كنت برشا انا وبرشا عباد كنا قاعدين في الشيره هذيك قراب هكا. ومن بعد première mi-temps مريقلين، deuxième mi-temps بدا الماتش، ماركيت سان داونز وفي الماتش راهو حتى اللي وفي الماتش ما فما حتى شيء. نحن كجمهور الترجي نغنيو وفامو فامو ويستي ونغنيو شيخين وجونا به. جاو جوارات Espérance كذا يصفقونا، فما اللي فما شكون خرج طول، فما شكون سلكها خرج طول، فما قعدنا كعبات نلمدوا في بعضنا نغنيو، فما عباد تنحي الوحدين اللي علقتها كذا هكا. انا قاعد واقف مكرز على الماتش كيف خسرنا وكذا، الحقيقة تلفت على اليسار الرا كان في جماعة سان داونز متعدين مروحين هكا وهابط، اللي يعمل لك هكا fuck you، واللي يقول لك روح معناتها كذا، واللي يعمل لك هكا سان داونز، وحسيلو بدات الاستفزاز لهنا بدا. والله قسما بالله باش نقول كلمة حق، ام برشا عباد خاطر يقول لك جمهور l'Espérance هو اللي بدا، باش نقول لك وقت جمهور l'Espérance هو اللي بدا. جمهور l'Espérance معروف، هذاك هو اي جمهور نتصور ما انت في بلاصة جمهور l'Espérance واحد شي يستفزك كيما هكاك وانت على اعصابك ومديبلاسي وسخانه وكذا، يعلم بك ربي، فهمتي؟ فما عباد يعلم بها ربي كيف دبرتها الفلوس وكيف قصت وكيفاش قاعدة تاكل وكيفاش قاعدة تبات، surtout في جنوب افريقيا. يجي واحد سان داونز كذا بشلاكه واحد يعمل لي هكا وهكا وهكا، واضحة معناتها العملية يا دي بنروح كذا. صارت لكعت معناتها لكعت، الاخرين يستفزوا وروحوا وربحناكم وكذا، وجمهور l'Espérance على اعصابه وكذا. donc هنا صارت هكا المناوشات، فما كعبات منهم مدوا يديهم معناتها باينين نتاع يحبوا يضربوا، مدوا يديهم. فاخويا الرد كان العباد ما رختش معناتها، فهمت؟ فما ذاك قلت لكم drapeau فلسطين اللي باش يتنحى هذيك مشيره الاخرى، donc لازمك تتعدى من تحت الحديد وتمشي تاخذه. فلكعت لهنا لكعت، فهمت؟ جمهور l'Espérance برشا برشا معناتها الحقيقة كرزوا. اذا قلت لكم اللي ريتو نتحمس وليت كلام برشا زاد ريتهم قاعدين يهديوا في الامور تاع الولاد نرزنوا ما نبلبزوهاش، خاطر من الاخر راك داخل في حرب خاسرة. الحمد لله ما خسرناش برشا، برشا عباد تضرت، برشا عباد لوطا. انا ضربات خفيف الحقيقة اللي كليتهم تراذريزات، فهمت؟ ضربات خفيف كليتهم. فما شكون برجولية مساكن، الحمد لله يا ربي ما توفى حد، هذه اهم حاجة، الحمد لله يا ربي ما توفى حد، خاطر كان صدقني كانت تنجم تيح روح اثنين ثلاثة اقل حاجة على اللي ريته واللي عشته، surtout اللوطه مش في الستاد، يعني مانيش نحكي على الستاد والعباد اللي ديبلاسيت راوني معاهم ندور وكذا ونحرك، شافوها bro معناتها ترى اللوطه surtout. دين ومنحين رواهم جايبين عصي. يريت برشا عباد كان ما راخوش راهو صدقني ممكن كلاونا، الحمد لله. en tout cas sinon بدات تلكع وقتها هدوا عليهم الاولاد وكل، تخمروا تخمير هذيك هي تكريزه. وهما جماعة جنوب افريقيا من الاول رخوا كذا وهربوا، فهمت، هربوا سرحوا كذا. كي راه جمهور سان داونز الكل اللي قاعدين ياكلوا في تريحه في بلادهم معناها bro، فهمت، معناتها عباد زاد ما نعطيو فيهم في تريحه في استادهم، فهمتني، هدينا عليهم. هما وقتها رجعوا المناظر نتاعهم، تلمت زاد هبط طلعونا من اللوطه، فهمت، وهدوا هدوا هدوا. وقت انا déjà التصوير هذيك اللي وقت اللي انا منقز ملا تصويره الحقيقة اللي اختفى يرحم والديه، معناتها tranquille هارب لاني نعيط لابس lunettes كذا مفحج على الواحد جوي باهي، فهمت. déjà السيد اللي ضرب بالبونيه كاس صاحبي برجولية اللي هد عليهم وحده هذاك يضرب فيهم بجنبي منقز، معناتها برشا من الاولاد صحابي هم ورايا كنا هاربين. فما برشا لا ركزوا معايا انا زعما ساعش فسركم حاجة. راه حاجة رقم واحد، راني لاني instagrameur ولاني influenceur، لا ناثر لا تاثر لا تتبعني لا اتعدى على روحك. ثانيا مانيش instagrameur، ستورياتي max نتاعي في الويزا نعمل في طرح رامي ولا في الوردية هكا مع الاولاد يا شيشة في المروج. معناتها لا باش نقول لك اجا تبعني كيفاش نعدي نهاري، نهاري نعديه في المدينة الجديدة ندور شاباتي ملفوف ونروح. déjà العباد اللي تتبع فيا عندها سنين تعرف. ثالث حاجة، العبد لله نستريمي في الكيك كل نهار نحل في live. l'Espérance راهو معناتها مش انت باش تجي تحكي لي اليوم على l'Espérance، معناتها انا ملي عملت 18 سنة abonné، كل عام abonné، عديت 3 سنين virage، من بعد بدلت، بعد عملت هكا، من بعد رجعت كذا، من بعد كل مرة عام وين تركب لي نعمل abonnement. باش نحكي مع فيها واحدة، باش نحكي مع عبادك هاو، فهمت. راهو مش لازم تراني انا ضربت باش نخرج، معناتها انتوما العباد اللي باش تهرب راك ما عندك وين تهرب، يقولوا هربوا. انتوما العباد اللي تضربت والعباد عامله واحدة على راسها، فما واحد راسه محلول والاخر سبعة ومشي، قلت عليهم كلي وتريح. انت متشمت لهنا في اللحظة هذه تقول على السيد اللي ضرب ولا مشي هو مد روحه وتضرب باز شي تضرب 10000 contre 600، شكون باش يغلب؟ باينه، فهمت. donc اللي تضرب تقول عليه كلي تريحه وتخرج فيه وكذا، واللي ما تضربش وهكا كذا تخرجوا هرب. انت ايش تحب؟ انت شنو تحب؟ شنو نجبد ثلاثه، نجبد كلاشينكوف انا ندخل تير؟ ما تنجمش. هي في حد ذاتها حتى كي هربنا نقزنا للشيره الاخرى خاطر الاخرين هدوا علينا، ça y est ترى في برشا هادين على شوي ما عادش نجم تفارع. غاديكا صارت عركة اخرى ما عندك وين هارب، عاودنا نقزنا قرونا في وسط جمهور سان داونز، ومن الشيره الاخرى اتعس من الشيره الاخرى خاطر دخلت لهم في وسطهم. تحل باب تلقى واحد قدامك، تهبط في الدروج تلقاهم من اللوطه، تطلع الفوق. donc قعدنا مذبذبين انا وبرشا اولاد الحقيقه، ما تحسرنا تحندرنا باللي تقدر. انا فما واحد حب يشد لي ال sac، قعدت نتفارع انا وياه، سيب ال sac ويضرب انا نبعد، في الاخر جا شكون معايا، معناتها فوضى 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 عارمه. هذا اللي صار بالنسبة لي انا. مش ندخل في les détails نتاع شكون غلط وما غالطين ونحن درا شنو وكذا. انا اللي ريتو انه غلط رقم واحد انك تحط جمهور، يعني قلت لك جنوب افريقيا على عيني وراسي، ماكش ترد لي مانشستر ولا لندن ولا ستوكهولم. معناتها l'Afrique تقعد l'Afrique، وانا ريتها l'Afrique، شفتها l'Afrique، ترى في سخت الف واحد تقول لك ايه هو ده ايه وكيش يعمل لك هكا l'Afrique وجابت لك سيف، خاطر هما كانوا منيش خايفين وما عندهمش حاكم، حاكم ما فماش. نحن في تونس وحاكم تونس، l'équipe adverse اللي تجي لتونس تجي escortée بالحاكم، جمهورها جمهور الاهلي وبرشا جماهير تجي l'Espérance تجي escortée بالحاكم، حاكم يدور بيهم ويحل لهم ويأمنهم وكذا. نحن في الجزائر contre شبيبة قبائل اللي حاضر عليها انا، نتعاركوا مع جمهور قبائل وفلام وفيديوهات تتعد مصر عاد خلي يحدث ولا حرج contre الزمالك و contre الاهلي وقديم déplacement رجال مشيت فيها اخر مرة عمناو واحد الراجل ساقو يقرب لي déjà اللي سايد ساقو تحلت. معناها راهو باش تقول لي انتم غالطين، جمهور l'Espérance ماهوش غلط بالنسبة لي انا. الحاجة الوحيدة اللي عملناها الدفاع على النفس، دافع على روحك، يا تنجم تضرب باللي يجي قدامك. انا كان جاي قدامي ميغال وراني ضربت بيه، وقت تضرب باللي يجي قدامك، تهرب وقت اللي لازمك تهرب، مش باش تقعد، كان باش تقعد باش تاكل تريحه، باش تتضرب، باش تموت. فما عباد تحسرت لوت. انا اللي غاضني كنت نحكي عليه في الفيديو الاخرانية، اللي غاضني انه فما معنا مراة وبنتها، معنا راجل ومع زوز ولاد، وهذوما شنو باش يعملوا؟ باش يضربوا، باش يهربوا، وين باش يهربوا؟ فما عباد تحسرت اللوطه في كرهبه الحاكم بحذاهم السلاح وكل دار داروا بيهم جمهور سان داونز يعملوا لهم هكا، انتم هكا يعملوا لهم اليوم هكا. فما مساكن الاولاد الاخرين اللي تحندروا اللوطه زاده وحدهم داروا بيهم زاده وكليو تريحه وحبوا يشد. معناتها راهو بالنسبة لينا فوضى. هذا grosso modo شنو صار في بريتوريا ونهارة الماتش. grosso modo كاو الحكاية وفات. ان شاء الله نترشحوا اول حاجه، ان شاء الله فما مازال طرح retour، يعني خاطر كورة ما حكيتش الجملة راهو في الفيديو، ما حكيتش كوره، وحتى والله البونتو تفرجت فيه من بعد وما شفتش، ما ركزتش برشا. l'Espérance كورت بالخايب وسان داونز كالعادة شدت passe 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 تاك centre تاك شادينا. défense، ال contre نتاعنا ما كانش efficace. ان شاء الله في ال retour الاولاد يعملوا réaction. وكاو خويا، تحياتي للرجال الكل اللي كانوا معنا في ال déplacement وعلى اللي صار هذاك الكل. تحياتي زاد الناس الكل اللي وقفت، معناتها خاطر الحكاية راهي ماهيش سهله، معناتها صارت déjà الجمهور صفاقس. وقت انا بطبيعتي راني نحب الترجي، معناتها ديما نقولها ويعرفوني الناس الكل، اصحابي clubistes سواحليه من اي جمعيه، حتى من باجه ومن قفصه يعرفوني، انا نحب الترجي و profil ي كامل. تلقى نهار هبطت على جمعية اخرى، نحب كان l'Espérance، نهبط على l'Espérance ونحب l'Espérance ون déplace مع l'Espérance و abonné مع l'Espérance كل عام. هذا اش نعرف، وحوايج الكل Espérance، خاطر فما برشا عباد باهيه وبرشا عباد رجال. انا ولاد حومتي هنا، ياسمينات ومدينه، تكلموني وبعثوا لي messages صار شبيك ولاباس وفهمت. برشا زاد pages هبطت. في الاخر باش يرجع لك عليك انت بالباهي، انت ومخك انت وتخمامك. الباهي باهي ولا معناتها كانك انت قلبك باهي ربي باش يعطيك الباهي، كانك انت دور الدنيا ويجيك هذا كله راهو تعدى بال bip bip bip. هم باز راكم فهمتوني. كان تحب تعاود تسمعوا بالفم والمليح، فما live نهار السبت باش نعاود نحكي فيها، ما مش بالعربي كيما هكا وبالقصار، باش نحكي رعواني رعواني رعواني. en tout cas خويا، اللي قال حاجة باهيه ان شاء الله ترجع له بالباهي، واللي قال حاجة خايبة برا بينك وبين مولاك. فما شكون قال لي تخدم بال Espérance و déplacer مع l'Espérance و contenu وكذا. باهي، حاجة رقم واحد، ما نخدمش بال Espérance، نحن نخدموا l'Espérance. وقت اللي انت خلصونك العبد لله هنا وبرشا رجال مدخلين فلوس l'Espérance، وحلينا اول فرع نتاع الترجي الرياضي التونسي الرياضات الالكترونية e-sports، ومشاركين بيه والدنيا وعاملين événement ات في تونس ولمدنا المكشخين الكل وعملنا اول جمعية نتاع e-sports في تونس. هكا كل شيء موجود. باش نحكي حاجة راهي تخرج لك هنا في منظرك، معناتها نحكي مع العباد، فهمت؟ العباد الباهي هذوكم يعرفوا فاهمين، فهمتوا؟ يرحم والديكم وعلى عيني وراسي. حكاية ال vlog وكذا، حاجة رقم واحد، راني فلوسي مخلصهم من جيبي بعرق جبيني، فهمت؟ لاني ماشي لا بلاش مع درا شكون ولاني ماشي حتى شيء، مخلص بجيبي. اي واحد يستحقني زاد يلقاني، اي واحد يستحق اي موضوع نهار اخر في déplacement ولا مش في déplacement باش يلقاني، مادام ولد جمعيتي ولا مادام حتى ولد بلادي يلقاني شي نهار كيما Coupe du monde قطر. برشا عباد راهي تتفرج تو تتذكر في برشا حاجات. en tout cas مش نقعد واحد، كي تصير حاجة خليها بطبيعتها تمشي. به ال vlog ات اللي صاروا هذيك خدمة العبد لله، والعباد شيخه وعجبتها وجاكم به. برشا عباد مكشخين ما نجموش ي déplacer، امور فلوس، امور خدمه، امور كذا. باز مش كيما budget déplacement دزير تنجم déplacer حتى ب 200,000، مش كيما déplacement جنوب افريقيا يتكلف، وقلتها يتكلف. وبرشا عباد يرحم والديها، نعاودوا نقولهم يرحم والديها اللي يعاونوا اصحابنا واخواتنا باش déplacer، ويرحم والديكم انه احنا فاهمين بعضنا على شنو نحكي. مانيش نخدم بال Espérance، وذاك ال contenu لي انا والعباد اللي تحب تتبع وتشوف وكذا. فما contenu لل Espérance ونهار الماتش والكذا والسفره هذيك الكل، فما contenu جنوب افريقيا، بلاد شنو فيها ما فيهاش كذا et cetera. خاطر الحقيقة راني كان باش نسافر نهار البلاد راني باش نسافر على كوره، كورة يا l'Espérance يا l'équipe nationale كيما Coupe du monde قطر وقتها vlog يت مع وريدو، يا ان شاء الله كان سالني ربي ويعد يولي يمشي يتفرج في اتراح كبار وكذا. ال contenu نتاعي كان كوره، نحكي كوره، نفدلكو، نضحكو، نقدر الناس الكل ونحب الترجي. نقطة وارجع للسطر. بالنسبة لي شبيبه، تحياتي ليكم، ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم، 23 دقيقة وانا نحكي. ملتقانا في فيديو اخر والاخر باش يهبط على جنوب افريقيا، وملتقانا في ال live كل نهار على ال Kick تخرج لكم. ودخلوا عملونا abonner وخلطوا بحذينا، ما راهو في ال Kick برشا قبيحه. en tout cas live ماهوش عائلي جمله. مرحبا بكم الناس الكل، ملتقانا ان شاء الله في فيديوهات اخرين في دنيا اخرى. ما تنساش هكا j'aime، commentaire باهي كان تحب، كان باش تقول commentaire خايب يا باش نسبك باخيب واتعس ولا باش نبعثك ورا الشمس. وكل ال follow بالله، نحب نوصل 100,000 abonnés باش ناخذ كالدراع الذهبي هذاك، شوف وين نعلقها، وحيده دراع باهيه، فهمتني؟ الدرع ال silver ولا شو اسمه هذاك الفضي. عندي 10 سنين يوتيوب ضحك ولعب ولا 11 سنه، والاخر يقول لي 7 من 6. ليلتكم زينه، ملتقانا في فيديو اخر. désolé يا عيني راي مريض بالرسمي، عندي paralysie faciale عيني الاولاد، مانيش نغمز راني من بكريك، الله غالب هذاك هو. ملتقانا وانتيامو out. 15-16 service to Sakis Nurshin.